النهاردة طبعا هنبدأ بتوصيل الغسالة فول أوتوماتيك، والغسالة زي ما انتم شايفين رقم الاستبدالات اللي هو فيها كرتونتها. آه، ده طبعا من شركة توشيبا العرب. هنبدأ كده مع بعض نفتح الوضع بتاعها. زي ما حضراتكم شايفين كده الغسالة طبعا بيبقى الباب بتاعها من فوق، بيفتح الباب من فوق عشان ايه، عشان نعرف نفتح عشان خاطر الكيس بتاعها لسه مشمع عليها. زي ما حضراتكم شايفين كده نفتحها. طبعا المكان ده زي ما حضراتكم شايفينها كده، وكده بنصورها كده من الجنة اهو، بيبقى شكلها كده. جميلة ما شاء الله. ببدأ نطلع بقى الأجزاء بتاعتها اهي. معنا زي ما حضراتكم شايفين كده، ده بيبقى خط المية بتاع سحب المية، ماشي. وده طبعا زي ما حضراتكم شايفين ده شهادة الضمان وطريقة الاستخدام، بيبقى فيه كورسات برضه بتعرف على الاستخدام بتاعها، ماشي. ودول بيبقوا خرطومين إدخال المية، دول خرطومين السحب، ماشي. دول بيركب من ورا، ودول ايه، ده خرطوم طرد المية من الغسالة، تمام. ده بتاع الصرف، ودول خرطومين إدخال المية. هنبدأ كده مع بعض نوصلها واحدة واحدة. ده كده زي ما حضراتكم شايفين، نفك أول حاجة الخرطومين، دول خرطومين سحب المياه، تمام. نبدأ كده نشوف ايه، في مخرج ساقع ومخرج ساخن. طبعا ده بيبقى في المخرج الساخن، تمام. بيبقى مكتوب عندنا هنا كده قلب اهو وهوت، دي بتبقى معروفة طبعا يعني، ده طبعا ساخن وده الساقع، ماشي. هنبدأ كده نوصل ايه الساخن بتاعنا الخرطوم اهوت. تمام كده، ماشي. هنبدأ نوصل معانا اهوت مخرج الساقع كمان. طبعا يعني طبعا مش هحتاج عدة بقى، ان كده كده الصواميل اصلا كلها بلاستيك، فقرصة شديدة شوية هتثبت الموضوع معايا كده. ايوه، بسم الله. نبدأ ننزل تحت اهوت، نوصل معايا اهوت عشان اعملكوا بس.
الخرطوم الحكيمي بس عشان ايه المسافة قصيرة. التوصيلة دي كانت هتبقى أفضل لو كانت الحنفيات ديت معايا طبعا فوق، بس بقى ايه نوصل للمخرج الساخن بدل المخرج الساخن معانا اهو. ده استخدم التاني مهم. ده قرب كده بكل عزم ايديا. بنبدأ نختبر لو في تسريب مية لسه ولا حاجة. ده السخن وده الساقع معانا اهوت برضو كده. الحمد لله مفيش أي تسريب خالص اهو معانا تحت حتى ولا هنا. الحمد لله كتوصيل يدوي وموبايل، ما يستخدم أي مفاتيح ولا أي عدة معانا اهوت. هنا قدام حضراتكم اهو، وتحت برضه ننزل حتى ممكن نبص بتاع الحنفيتين من تحت مع بعض اهمت. مفيش أي تسريب مياه معايا. تمام ماشي. هنبدأ نركب بقى الصرف، خرطوم الصرف بتاعنا. بصوا الخرطوم الصرف اهوت، خرطوم طرد المية. تمام. بيبدأ هنا كده في معايا اهوت جزء اهو ماشي. ده بيبقى زي نظام مشبك كده، بيعمل معايا ايه زي نظام احكام وماسك على ايه نظام امساك حاجة. ده بيبقى نظام حاكم على الجزء اللي هو بيبقى بتاع الغسالة نفسه. فأبدأ أركب زي ما حضراتكم شايفين كده الجزء ده اهو هنا كده الغسالة اهو. أبقى سايسه يمين وشمال كده. تمام كده. وأبدأ أركب الجزء ده عليه زي ما حضراتكم شايفين كده.
تمام كده. عندي بقى الجزء التاني ده بتاع المخرج نفسه. دي طبعا بتفرق معايا من صرف لصرف. في صرف زي ما حضراتكم شايفين كده الماسورة بتبقى خارجة معايا بزاوية كده من الحيطة، فطبعا دي مش هينفع انا طبعا ادخل زي ما حضراتكم شايفين كده. ادخل دي ازاي جوه كده؟ مش هينفع طبعا. تمام. فبروح جاي خالع الجزء ده خالص من مكانه، ماشي، زي ما حضراتكم شايفين كده اهو، ماشي، والمشبك بتاعه. ببدأ ادخل الجزء بتاع الصرف ده نفسه خرطوم جوه الحيطة زي ما حضراتكم شايفين كده ايه. ده كده بيبقى افضل لنا. تمام كده. كده ندخل مسافة جامدة كده جوه في الحيطة، ودي حاجة كويسة كده بالنسبة لنا. تمام. وبنبدأ بقى نجرب غسالتنا. يلا بسم الله كده هنبدأ نشغل غسالتنا اهوت نجربها. تمام. نبدأ نحط الفيشة هنا هي. تمام كده. نبدأ مع بعضنا كده. أول حاجة نبدأ اهوت التشغيل. لا طبعا بقى من غير شرح طبعا حضراتكم. ده قلنا هو التشغيل. في ناس تقول ديت تشغيل أو توقف مؤقت، ماشي. معايا هنا كده دي الدورة الغسيل، ماشي. ده في الدوران السريع التكييف. ومعانا هنا كده كمان ضغط مسبق ده بتاع عدد الساعات، ماشي. وهنا كده معانا درجة حرارة الماء اهوت ده الوتر، ماشي. ومعانا هنا كده دورة سريعة، دوران سريع اللي هو دي بتاع الدوران الغسالة نفسه. المروحة بتحكم منها إن هي معيش في المروحة عشان دوران سريعة، ماشي. معانا هنا الشمس اهوت ده الغسيل. كده بتغسل زي ما حضراتكم شايفين.